أنا مريم، في عمري 24 سنة، حنينة بزاف، في الزنقة والخدمة بحال الراجل، وفي الدار بحال شي بنية اللي في عمرها 4 سنين. والديا مفشلني بزاف. عندي أخ واحد سميتو عمر، غالبا كنتابزو، هو صغر مني ب7 سنين. ديما كيبغي يدير فيها الراجل وكنوضوها أنا وياه. والديا كيتشيقوا فيا وحتى أنا كنحماق عليهم، واللي قالوها ليا هي اللي كاينة. أنا خدامة في واحد السوبر مارشي، كنت دايرة الفولار، وملي بغيت نخدم معاهم قالوا لي نحيدو وحيدتو. الله يسمح ليا. المهم كتعجبني خدمتي وصحاباتي د الخدمة، ولكن كنت كنتمنى نكون خياطة حيت كيحمقني لبلدي. عقلية قديمة ياكو، كلشي كيقولها ليا. مي فرحانة أنا هاكا. كنت كنحماق على التكاشط والتواب اللي في القيصرية الكبيرة، كنمشي كل ويكاند وكنبقى نصور في دوك الساريات واللباس البلدي. شحال من مرة دابزو معايا موالين دوك المحلات وتيقولوا لي ما تصوريش. ما فهمتش علاش، كون كانوا شي توريست كون خلاهم، ولكن لا، حيت انا عربيه بحالهم حكي منعوني. المهم درت النفس وما بقيتش كندخل القيصريه، وليت كنمشي للملاح. زعما راني بعت كل ويكاند كيدوز هكا، الا لا خرجت مع مالين الدار كندير بالناقص من الملاح ديك الساعه. مشات ايام وجات ايام وجا الويكاند، قلت لماما انا غادا المدينه. قالت لي الله يعفو عليك. بقيت غير كنضحك وانا نقول لها واش بغيتي يا صاحبه شي حاجه، وهي تجاوبني انا ما بقيتش الصاحبه ديالك. كون كنت صاحبتك ديال بصح كون جلستي تونسيني. باباك خارج، عمر مشى يلعب الكره، وانا كتخوليوني هنايا غير كي الغوله في الدار. وانا نجاوبها وينو على حبوبتي القنطانه ويلا هي معايا. ماما: لا لا كبيبتي، انا ما عندي رجلين تتشطحيني المدينه كامله. هز البسطه مرة فيه الفلوس وورقه كاتبه لك فيها شي صخيره، جيبها ليا معاك من تما. وانا نقول لها هي اللي ما تعاود. حليت الورقه وانا نتصدم. دابا هذه غير صغيره، كون كانت زوخره فين غادي نوصلوا؟ ماما: وعاونينا بنيتي، راه حتى انا كنعيا. هذيك غير شويه العطريه واللوز والورقه باش نصاوبوا لعمتك الحلوى. اوكي واخا ماما، انا مشيت. وهي تقول لي الله يرضي عليك بنتي وما تعطليش. خرج وماما كطلع عليا من السرجم، وهي تبدا تقول جمعي البسطام مزيان في يديك، عندك يشفروه ليك ولا ديريه في الجيب الصغير في الصاك. وانا نقول لها ويلي ماما راه كيفضحشينا دابا، راك كتوصي الشفار عليا. مشيت الملاح وقلت نبدا نصور الجديد من التكاشط والساريات الجميله قبل ما ندوز للتقضيه. هي هذيك بقيت كنتخبى كي الشفارة مورا الحوانت ونصور مورا الكوبيط ديال التواب، وحالة فمي في داك سيدي مولاي الصاري. حتى لواحد اللحظة كنحس بشي حد جبد ليا الصاك وهرب. بقيت مصدومة قابضة غير في يدي اللي كانت غادي طير. خرج واحد الولد من داك الحانوت وتبع داك الشفار ولد الحرام، حتى ما بقاش كيبانوا ليا بجوج. وانا باقا مصدومة، ما عرفتش باش تبليت حيت كلشي داز بالزربة. شويه كنحس بواحد اليد تحطات على كتفي. ملي شفت لقيتو راجل كبير، ما كبير غير الله. هو يقول لي ياك بنتي لاباس بعدا ولا تقصحتي؟ وانا نجاوبو شويه يا عمي، غير ضرني في يدي ملي نشر ليا الصاك، ولكن الحمد لله باقي ليا تليفوني باش كنت كنصور، ما وقع لي والو واخا طاح. هو يبقى الراجل كيضحك وتا انا قلبت ضحك الاخر. هو يقول لي ياك بنتي الصاك ما عندك فيه لا وريقات مهمين، ما عندك فيه فلوس؟ بحرة بغا يكملها وانا تشدني البكية. الراجل: ياك لاباس بنتي؟ انا جاوبته الصاك فيه فلوس ماما. هو يجاوبني بنتي الحمد لله غير ما وقع لك والو، ومن الصبر غير يوسف يرجع لينا بخير. يمشي صاك ويجي صاك. شويه دخل واحد الشاب، انا ما شفتش ليه كاع في وجهه، طرت نيشان على صاكي وعنقتو فيه. فيه ممتلكات شي ثمينة، أجون داكشي اللي كنكتب فيها كلشي، وخلخالي الهندي اللي شرات ليا عمتي، ومرايتي وعكري ديال 24 ساعة، ولا تروسي كل هاد الماكياج، وواحد جوج ريحات كنديرهم بجوج، وحدة للدراري ووحدة للبنات، وواحد المشيطة. المهم كلشي. الا نسيت شي حاجة من دقائق الصغار المعذرة. هو يقول الراجل الكبير: يوسف واش وليدي لاباس عليك بعدا، ياك ما ضربك؟ هو يجاوبو يوسف: دابا الحكرة با سيدي هادي، واش هذا كيضربني؟ ما بغيتش نقسمو. سمعت هاد الهضره وانا نهز راسي وهازه تاني فيه، حيت جاب لي الله شي واحد جالس كيعيق علينا. يوسف:
وقولي غير شكرًا. وأنا نجاوبو جاني السيد زوين وعظمة وزايعر، واخا ما كنحماش الزعر ولكن عجبني هاد السيد، وبطبيعة الحال مستحيل نبين ليه، وقلت ليه شكرا. يوسف هو يقول لي مالكي معقدك الصاك، ياك ما غادي يشفرولك، انا ما غادي يشفرولك حد، غير تلقيه. انا كنهز حاجب ونحط حاجب، وينقز الراجل الكبير ويقول قلبي بنتي واش مشات لك شي حاجه منه. انا ما كنتش منعكسين وبديت كنجبد في الممتلكاتي وكنستفها فوق داك المكتب اللي قدامي. يوسف راه ما عطيتوش الفرصه باش يحلو، كاع الا كنتي شاكه فيه شفرت لك، ما عرفتش. وانا ما مسوقاش وجالسه كنستف وكنحط. يوسف والل واش غادي تعاودي فيهم البيع هنا؟ الراجل الكبير بدا كيضحك وخلاه وليدي. دخلوا شي كليانات ويمشي الراجل الكبير بقى ملاهي معاهم وكيوريهم في التواب، وانا حليت فمي وعاود كنجمع في ممتلكاتي في الصاك من بعد ما تاكدت انهم تمام. وساهي في التواب كيحمقوا، حتى كندور كنلقى سيهم يوسف غادي يموت بالضحك عليا. ما عجبنيش الحال، ولكن عجبني يوسف والضحكه ديالو. داكشي علاش ما زعمتش نقول ليه علاش كضحك، وبغيت غير عاد ندير معاه الصواب، ياك ما علاش حتى انايا نعجبو. جمعت ساكي وجمعت الوقفه، وانا نقول ليه شكرا السي يوسف، الله يجازيك بخير، واسمح لي عذبتك معايا. يوسف لا لا هانيه. انا انا نقول لعمي بسلامه، غادية ودايرة كنشوف فيهم حتى عنقت واحد الكوب طويل ديال الثوب وجيت ناعسة في الأرض فوقه. الراجل الكبير يا ربي يا ربي واش تقصحتي يا بنتي؟ أنا لا لا عمي، حشمت خصوصا من العيالات اللي كانوا كيتقداو من المحل. وقفني الراجل الكبير ويوسف غادي يخرجوا عينيه بالضحك، هز الكوب ديال الثوب وبدا كينفضو. دابا الثوب احسن مني، بقى فيا الحال وضربتها بجريه واحده، ما درتش مورايا حتى للسوق. تقديت داكشي اللي قالت لي ماما، وحشمانه من راسي من الكوارث اللي وقعوا ليا. انا راه ماشي بهله حتى لهاد الدرجه، ولكن الا ارتبكت كنبقى ندير غير الكوارث واحده مورا واحده. وصلت للدار، عطيت لماما الصخره وبقيت جالسه قدام التلفازه وعقلي كيعاود الفيلم اللي وقع ليا في المدينه. ما كرهتش نشرك حوايجي بالفقصه. لا أنا ما غاديش نبقى هاكا. وأنا نقول لماما ماما ها أنا غادية عند فاطمة الزهراء، وهي تجاوبني ماما عتبتي شوية في الدار وجلسي كولي. وأنا نقول لها ولا لا أنا مشيت. فاطمة ما هي صاحبتي ملي كنا صغار، كتسكن بعيدة عليا بشي 10 دقايق ديال الطريق، ما كنمشيش عندها بزاف، ولكن إلا كان عندي شي حاجة جديدة ما نقدرش نخبيها عليها. أنا وأنتِ ديما جالسة في هاد الدريجة، نوضي لا عندك شي شغل قضيه. فاطمة بوسيني وجلسي، واحد ولد عسكري رجع من فرنسا حضيه معايا راه دابا غادي يخرج، حيت هادي 4 سوايع وأنا قانية عليه. وأنا نجاوبها واسمعي لي خويتي راني مهمومة. وهي تجاوبني فاطمة ها أنا خويتي كنسمع والله حتى ودني معاك، واخا كتشوفيني كنشوف في الباب ديال حبيبي راه بالي معاك. وأنا نقول ليها دغيا ولا حبيبك، هاد السيمانة اللي فاتت كنتي كتبغي كريم. فاطمة ايوا تبدا المنازل راحة والراس اللي ما يدور كوديا. انا يا بنيتي سمعي نعاود لك اش طرا ليا في المدينة اليوم. عاودت لها الفيلم من طقطق السلام عليكم. فاطمة انا منك والله تنطير عليه بتعنيقه ونقول ليه شكرا على الصاك اللي رديتي لي، وخاصني نرد لك هاد الخير، سجلنا مرتي باش نشوفك مرة اخرى. وانا نجاوبها اويلا بنت الحرام ما طاح عليك ما تقولي، عرفني اخر حاجه نديرها هي هذه. وهي تجاوبني فاطمه وبقاي بديك عزة نفسي ما بتسمح لي والله ما غادي تنفعك. وانا نقول لها غير خليني، هو الحقيقه انا راه ما كرهتش نشوفه مره اخرى ونبين لي انني ماشي هي ديك البنت الهبيله اللي شاف اليوم، ولكن الوجه اللي يشوفه مره اخرى راه ما كاينش. مهم خليتك على خير الزين، مشي فشيت قلبي شويه. فاطمة صافي حبي سيري لهيتيني على الخطة ديالي. بقيت غدا كنضحك ومشيت للدار، تعشينا كنا مجموعين هضرنا شويه وطلعت لبيتي. ولكن حلف النعاس لا جاني، قلت نهز مذكرتي ونكتب كل ما داز عليا هاد النهار. قلبت داك الساك كله والو تصدمت، زدت كملت على ما بيا، ما انا متاكده الشفار ما داهاش، اش غادي يدير بيها كاع. المهم حتى على مشكل
ما حسيت براسي حتى ضربتني الفيقة في الصباح على صونيط ديال الريفاي. نضت قابضة، لبست حوايجي ومشيت للخدمة كي ديما. شبعت الضحك مع البنات في الخدمة، واخا ديك الجلسة ديال النهار كامل في لاكيز كتيبس ليا ضهري. مي كلشي كيهون. خرجت نتغدى وهي تعيط ليا فاطمة الزهرة صاحبتي. أنا ألو مالك العوجة موقفة هالية على الغدا. وهي فاطمة ما نسمحش لك انتي وداك الشفار. انا اش كتقولي الهبيله فاطمه؟ المهم الشفار عيط لي وقال لي انا عطينا مرتك باش يرد لك لاجوندا ديالك. وانا نجاوبها ويلي مهمتي وعطيتيها لي ياك فاطمه. وما كي كتقفق فيها راه بغا غير يرد لك المذكره ما غادي ياكلكش. وزيدون ما نسمحش ليكم. ضيعتوا لي الخطه. طلعت للسطح نشوف شكون كيصوني ليا وود العسكري خرج وما شافنيش. انا انا اللي معمري غادي نسمح ليه الا دار ليا هاد الشفار شي حاجه. درت منا قسم الغدا ودخلت نكمل خدمتي. شويه والتليفون كيصوني. ما عرفتش النمره في الاول. شويه ونقول صافي فهمت بلي هذا راه هو الشفار. جاوبته. هو يقول لي الو راه نسيتي مذكرتك هذيك المفعفعه. وانا نجاوبه لا ما عندي حتى شي مذكره وانا ماشي مريم راك غلط. هو حتى انا راه ما قلتش لك انتي مريم دابا. الا بغيتي مذكرتك دوزي عند باسي ديال المحلات عشيه وخديها حيت غدا مسافر لفاس وغيجيب شي سلعه. انا دابا حتى انت ولد عمي مول المحل دابا انت خو يوسف. هو يقول لي اش كتخربقي راه انا يوسف. وانا نجاوبو بحال ضرب شيني بشي تصرفيقه. اسمح لي والله حتى يسحبني الشفار. يوسف ايوا شكرا لاله. أنا ما نقدرش نهبط حتى الملاح وأنا في الخدمة. دابا راه خارجة حتى للسا وإلا هبطت غادي نتعطل على مالين الدار. وهو يجاوبني يوسف واش تقدري تجي غير حدا الكوميسارية الكبيرة مورا السا. وأنا نجاوبو نجي يوسف. هو يقول لي صافي أنا غادي نجيب ليك غنجيبها لك لتما. واخا قلتي ليا شفار باقي غادي نتسخر عليك ما عرفتش اش داني لهاد الشي كامل. وانا نجاوبو اسمح لي ما خلاني حتى نكملها وقطع عليا. واخا هكاك شبعت الضحك ما عرفتش واش كنضحك على داك سوء التفاهم ولا على هاد الصدفه ولا على هاد الفرحه حيت كتاب لي انني نعاود نشوفه. وصلت الساعه قديت حالتي ورديت شويه ديال المكياج ومشيت كنطير. حطني الطاكسي وبان لي يوسف جالس فوق الموطور من دوك الكبار ولابس واحد السروال جين وبوتي زرق وفوق واحد جاكيت ديال الكوير كحله. غزال يا سيدي ربي. نزلت بعيد باش نفيريفيه من اتساع. بقيت غادة جيهته حشمانة. شافني وبقى كيشوف فيا تا هو وانا تلف ليا المشيه. كنحس قلبي طاح في كرشي. الانسان اللي بغى شي واحد شي نهار هو الوحيد اللي غادي يفهم المعنى ديال الاحساس ديال قلبي طاح في كرشي. بقيت غاده جيتو وكنزرب شويه بانت ليا واحد خيتي زعرة طارت عليه بالتعنيقه. ما عرفتش منين تخرجات تبلوكيت في ديك اللحظه. وقفت ليا شي حاجة في الحنجرة ورجلي ما عرفتهمش واش غير كيزيدوا بيا قدام ولا كيرجعوا للور. ما حسيتش براسي حتى جيت بباط في وسط واحد الروكار محلول وعامر بالحجر. هو ربي اللي خلقني. يوسف وديك البنت قفزوا من بلاصتهم مفهمتش عين لقيتهم فوق راسي ويوسف كيجر فيا باش نطلع. مي رجلي كنحس بها كتلعب ما نقدرش نصدم عليها. هزني وانا كنبكي وكنغوت كنت كنحس بالحريق صعيب. يوسف هو يقول لي فين عينيك صافي راه غير بشويه كلشي الناس كيتفرجوا فينا انا ديك اللحظه غير فهمي واللي عطاني الله. اخر حاجه نفكر فيها هي الناس. شنقش على يوسف داك الحريق اللي فيه وكنغوت. يوسف ساره شيري لداك الطاكسي وسيري يا حبيبه ودي الموطور معاك وبشويه عليك. هاد الهضره زادت دمرتني. طلعني في الطاكسي وركب القدام وانا باقا حاميه الغواش مول الطاكسي. مالها وليدي يوسف راه طاحت ما عرفتش واش تهرست ولا شنو مول الطاكسي. ايوا صبر مع وليدي دابا كون وقعت لك انت ما دوزكش. الزواج كيبغي الصبر والمعاونة. يوسف راه ماشي مرتي الشريف وسر بينا نفكو هاد الحريرة. الله يرحم الوالدين. وصلنا وهزني يوسف وبقى غادي كيجري بيا وانا باقا كنبكي ونغوت وخنونتي سايله. المهم حالتي صعيبه. السيكوريتي هضر مع يوسف وقال لي ديها الراديو بعدا. داني حطني فوق الباياس وبقى شاد ليا وبقى شادالو في الجاكيت.
درت له كي شي لصقة، قال لي الطبيب راها مهرسة، داني البياض ديال الكبس داروه ليا وضربوا ليا واحد الإبرة كتهد الحريق، قال لي الطبيب خاصك تعكسي على شي عكاز، وقال لي يوسف يعاونني نوض، قبض فيا وبقينا خارجين وأنا ما حاملاش يوسف وشادة فيه حيت خايفة نطيحو من الحريق ديال الدقة. يوسف وصافي تلقي مني شوفي اش درتي الجاكيطة بضفارك، كيهضر وهو ما حاملنيش، انا طلقت منه، ما يحسبش راك راه غادي نحماق باش نشد فيك. وهي واحد المرا دايزة وشافنا كنتناقرو وهي قالت لي ياك لاباس عليك بنيتي، وقالت ليوسف شد فيها حشومة وليدي ما عندك لاين عليها، الا ما تعكزتش عليك انت على من غادي تعكز، ولا في الاول كنكونوا عزاز مورا الزواج صافي. يوسف ويقول لها وماشي مرتي يا عباد الله، جر ليه يدي وبدا كيزرب وانا غير مقاومه. خرجنا من الطبيب وبدينا كنتساينو في الطاكسي وهو ينفجر عليا كيشي بحال بركان. هو يقول لي يوسف كلك مشاكل من اللي شفتك وانا من مشكل لاخر، ما عرفتش منين تسلطتي عليا، بصح انا اللي هبيل داير راسي فك وجاي عندك برجلي. شو كيف درتي لي الجاكيت موطوري يعني من الله اش واقع فيه، وساره خليتها بوحدها وجاي ندير الخير. شاف فيا وقاني كنشوف فيه ودموع كيهبطوا لي بوحدهم، حسيت بالحقره وخلعني من اللي بدا كيزعف عليا، رجع بحال شي وحش. وملي شافني كنبكي سكت وانا جلست فوق التروطوار حيت عييت، وهو بقى ساكت وكيحك في راسو. هبط عندي على ركابي وقال لي سمحي لي، ما كانش خاصني نقول هكا ساعة، انا غير ما زدتش في البكا. يوسف صافي سمحي لي عافاك، ما بغيتكش تبكي، انا اللي منحوس وربي الحبيب انا اللي خايب، وسكتي عافاك. بغى يمسح لي الدموع وانا نرجع للور، قلت ليه ما تقيسنيش. جرني لعندو ومسحهم ليا وقال لي حتى تمشي للدار وبكي، المهم ما تبكيش قدامي ولا شفتي ما تبكيش حتى في الدار، ما بغيتش ضميري يعذبني. غلبتني شويه الضحك على هاد الحماق على هاد الحماق اللي كيقول. ويوسف وهو يقول لي وهكا نبغيك، ضرب ليا واحد الهزه في الهواء مع هو قلده كنبان قدامه كيشي في اللوسه، واخا طايتي زوينه. المهم ما قبضتش ليه في الجاكيطه، بقى تيشوف فيا وكيبتسم وانا خايفه وحشمانه، بقيت غير ساكته ومكمشه فيه. دخلني للطاكسي جلسنا بجوج اللور وتكاني على الباب وحط رجليا فوق ركابي وهو جالس حدايا. وهو يقول لي دابا قولي لي لادريس ديالك، عطيتها ليه وهو قالها لمول الطاكسي وبقينا غاديين ساكتين. شويه يوسف وهو كيهضر وحاضر راسو، هو يقول يا مريم سمية زوينة، بغيتك غير تعرفي انني راني ماشي هكا اناني، غير ما عرفش كيفاش طرا ليا تغوتش عليك، وحتى انت خاصك تكوني قويه وما تبكيش، وخا يقول لك الواحد اي حاجه، انت بنت طيبه باينه فيك بريئه، وبقى فيا الحال حيت بكيت، ولكن دابا تصالحنا ياك. وهو يهز راسو نعسي باينه الشوكه دارت فيك شغلها، قرب بدا كيشوف. هو يقول دايره بحال شي قطيطه ناعسه وهو كيبتسم. مول الطاكسي الشريف الحمد لله على السلامة. يوسف اوكي سيدي غادي نرجع معك عين واحد دقيقة. مريم مريم، واش هادي هي الدار؟ وانا نجاوبو ايه ناري ماما تكون ما تتعب الخلعة عليا تعطلت. هو يجاوبها يوسف بغيت نزيد معاك ما الظروف ما مساعداش، دابا نتصل بيك غدا، غدا ان شاء الله بسلامة. هو يجاوبني يوسف بغيت نزيد معاك ما الظروف ما مساعداش، دابا نتصل بيك غدا بسلامة. انا جاوبته بسلامه ومصدومه من الطريقه اللي ولا كيهضر معايا بها، ولا ظريف. يا ربي ما بغيتش نبغيه حيت عارفه ماشي ليا، تفكرت حبيبته ساره وطاح عليا الطيم. صونيت في الباب نزل خويا وضح الدنيا تهبط بابا وماما، مالكي ما مالكي وراكم عارفين. الصراحه العائله احسن هديه من الله. عاودت ليهم الفيلم ومشيت نعس شويه، جاني ميسال من يوسف كتب ليا ما غاديش تبكي وسمحي ليا وسمحتي ليا ياكي. قريته وجاتني الضحكة، تفكرته ملي بقى كيرغبني باش نسكت. جاوبته وقلت ليه الله يسامح، وقال لي تصحي على خير. ضربتني الفيقة في الصباح وباقي التليفون في يدي مع اللي أصبحنا وأصبح الملك لله. ضربتني الفيقة في الصباح وباقي التليفون في يدي مع الليبرة طحت كاو ما تقلبتش. فاق بابا وتكلف ليا بالشهادة
بيا والمسائل ديال الخدمة، وأنا بقيت في الدار لمدة ديال 15 يوم، وكل نهار كيهضر معايا يوسف في الليل ويسولني كيف بقيت وشنو درت. تعلقت بيه بزاف وليت كنتسنى غير الليل فوقاش يوصل باش نسمع صوتو، واخا ما عمري سولته على حياته. هو عرف عليا كلشي. كان عندي اتجاه واحد، الفضول قد الدنيا، وكنحس أنه ماشي من حقي نسولو حيت هو كيبغي سارة اللي شفت معاه. بغيت نقولو ما تعاودش تهضر معايا حيت نتا عندك علاقة مع بنت أخرى، مي خفت يقول لي أصلا كنهضر معاك غير حيت كنحسابك بحال اختي. بقيت هكاك حتى وصل النهار اللي غادي نحيد القبص. داني بابا في الطوموبيل، حيدتو ووليت لاباس. كنت خايفة إلا تكون عندي شي حاجة كبيرة. في العشية التحقت بالخدمة وفرحوا بيا البنات ودوزت وقت زوين. سالينا الخدمة وخارجة معاهم الدموع كيهبطوا ليا بالضحك. هزيت عيني لقيتو يوسف. بقيت كنحمار وكنصفر غير بوحدي، جالس في جالس في الباركين فوق الموطور ولابس جاكيت كبير في الماغو. مع هو زهر شوية جا كي شي تويكس. البنات بقاو غير كيتناغزو وانا زدت جيهتو وما قلت لهم حتى بسلامة. ترفعت. يوسف عاش من شافك. انا شكرا، كيف داير انت لاباس؟ يوسف انا لاباس وما كنتي كتبكي ابو خنونه. انا بخنونه ما حشمتيش تقول لي هاد الهضره جاي باش تعايرني. درت وبقيت غاده. ويوسف هو تابعني وشد فيا. لاباس اني ما بقيتيش كتبكي وليتي قويه هكاك نبغيك. وانا نجاوبو واش حماق شويه. ويقول لي يا يوسف ايه عاداتني واحد البنت والمهم على سلامتك. لا دابا راكي راه لاباس واخا بقيتي عرشه شويه ولكن مقبوله. وانا نجاوبو واش بصح كنعرج. يوسف هو كيضحك. راه كنضحك معاك متبقيش تيقي بيا. وانا نقول ليه انا غادي نبقى نثيق بك ولكن انت ما تكذبش عليا. يوسف بقى ساكت وكيشوف كيخليني نرتاح بدوك الشوفات. دابا غير الله يحفظ مع الله يسر. مشيت ندير شي كارثه، جمعت راسي قلت ليه بسلامه غادي نتعطل. وزدت كنحس بيه شاد ليا في الصاك باش ما نمشيش وانا كنجر وهو هايني مال راسك قاصح حلفش لا درش. وهو يقول لي وغادي طيري لي المرايه. درت لقيت الصاك مشدود في المرايه حشمت. قلت ليه سمح لي عافاك. قال لي هانيه عارف هذاك الموتور بحال عينيه. ما كرهتش شكون ضربني على راسي في ديك اللحظه. داز شي يومين وعيط ليا في الليل يوسف بكايا لاباس. وانا نجاوبو لاباس الحمد لله وانت. حتى انا لاباس. بغيت غير نقول لك واش تمشي لواحد الرحله للشمال الحج الجاي منظمينها المدرسه ديال ساره. انا نجاوبو بلا. يوسف الجواب واجد وعلاش لا. وانا نقول ليه غير ما بغيتش وصافي انت غادي. ويقول ايه ولا ما بغيتيش نمشي بلاش. وانا نقول ليه واش كتنوض عليا شكون انا اللي غادي نقول لك سير ولا جلس. راك موانس مع ساره. انا راني مشغوله دابا اسمح لي وقطعت. تكونيكطيت مع فاطمه وعاودت ليها كلشي. قالت لي بالعكس سيري بحال تسدي هذا الموضوع وتكرهيه ملي تشوفيه قدامك معاها. قلت ليها صافي بشرط الا غادي تمشي معايا. قالت لي واخا ما يمشي معايا حبيبي كريم. أنا دغيا. وأنا نقول ليها دغيا رجع حبيبك الدور وترجع المقدور. بقينا كنضحكوا وأنا بقيت كنفكر الصاحبة اللي معولة عليها تونسني ها هي غادا تمشي مع حبيبها وتخليني. مي المهم غادي تكون قريبة ليا شوية. صونيت على يوسف وأول مرة كنصوني عليه جاوبني وباينة فيه كان ناعس وفيقته. حشمت. قال لي واش عندك شي مشكل. وانا نجاوبو لا. ويقول لي ومالك معيطه ليا دابا. قلت ليه اسمح لي غير غلطت. يلا قولي شنو بغيتي غير كنضحك معاك عيطي لي الوقت اللي بغيتي. غير بغيت نرد ليك الصرف ديال قبيله ملي قطعتي عليا. يلا هضري وما تقوليش ليا كتبكي. عاود تاني البكايه. وانا نقول ليه لا غير كنتصنت ليك. ويقول لي مالي كنغني عبد الحليم حافظ انا. وانا نقول ليه واسمع راني غادي نمشي الرحله وحتى صاحبتي وواحد ولد خالتها. ويقول لي صافي واخا. وانا نقول ليه صافي اسمح ليا وتصبح على خير. ويجاوبني هانيه صافي تصبحي على خير. وانا نقول ليه شنو غير كملها ما تخافش ما نبكيش. يوسف صافي سيري تنعسي صافي. المهم مشات ايام ودازت ايام وصل نهار ديال الرحله.
سيمانة وأنا كنفكر شنو نلبس وخا عارفاه غادي يكون مع وحدة أخرى، المهم بغيت نبان حتى أنا راني عندي حقي، لبست أحسن ما عندي ومشيت تلاقينا كاملين، سارة جات وسلمت عليها كتبان ظريفة وقالت لي يوسف اللي قال لكم تجيو وهو صباح ناعس، نطقت فاطمة الزهراء صاحبتي ماشي مشكل، مشات سارة وأنا نقول لصاحبتي شتي يا اختي باش عرفاتو صباح ناعس، فاطمة إيوا حيت ما جاش ما كذبعة مالها بايتة معاه، أنا وما نعرف يا اختي البارح هضر معايا غير شوية وقطع، شوية يوسف جاي لابس كلشي كحل هز الجاكيت فوق يدو. سلم عليا من الوجه انا تبلغكيت اول مره يديرها وسلم على فاطمه وكريم اللي كان غادي جاي للطواليت ما عرفناها بولا ما عرفناها صريصره المهم شبعنا عليه ضحك طلعنا الكار كريم جلس حدا فاطمه الزهراء وبطبيعه الحال انا جلست حدا يوسف انا راجت سهره واقيله القدام يوسف ايه شفتها وسير حداها وجلس يوسف دابا هي مسوقة غير ليا راه مع صحابها وصاحبتها وانا نقول ليه هادشي علاش قلتي لي نجي الرحلة هو يجاوبني ها انت فهمتي باش تونسيني منها كنشوف سارة اش كدير قدامي حيت الفكرة ديال الرحلة راه ديالها وما بغيتش نخسر ليها خاطرها ومنها كندوز وقيت معاك انا وشوف انا راه ما كيدوزوش بيا الوقيت سمعتي وقفت وهو كيجر فيا وجلس يفتح شينا الكارثة وأنا اتعصبت وبقيت كنتشابد معاه، طلق مني نبدل البلاصة طلق مني، وبلا ما نقصد نطرت يدي منو وجاتو في النيف طلق مني، وبقى قابض في نيفو، وأنا نجلس وأنا نقول ليه واش عرفتي، يوسف هو يجاوبني لا ولكن كنت قريب، دابا عاد جلستي مالكي هاكا، أنا صافي ما ماليش، بقاو كيغنيو في الكار وأنا متشبتة وجالسة كنتصنت. دايما دموعهم أزمة ويوسف مرة كيشوف فيا مرة كيشوف لي كيشطحوا فاطمة الزهرا وكريم حيحوا أنا بوحدي اللي طايح عليا الطيم يوسف هو يقول لي بغيت نقول لك شي حاجة ما تقلقيش وانا نقول لي غير قول هانية جبد الأجندة هو يقول لي راني قريتها وانا نجاوبو اويلي وشفتي التصاور اللي فيها ويجاوبني ايه تا دوك اللي كنتي عريانة وكيدوشولك فاش كنتي صغيرة مت عليك بالضحك شي حوايج فيها زوينين عندك مع التعبير العفريتة وانا نجاوب ما كانش عليك تقراها هو يجاوبني والله ما من طبعي ولكن شدني اليها شي فضول المهم صافي ما ديرش فيها غضبتي ماشي قرينا عليك اسرار الدولة وليت كتغضبي مني بزاف ما فهمتش علاش وانا نقول ليه لا والو ما كنغضبش يلاه نوض نوض هو يقول لي يلاه نوضي وصلنا وانا نقول ليه سير عند سارة دابا تغضب هو يقول لي وهي ماشي بحالك موالفين هكا شفتي غير كتجري عليا كل مره واش عينك في شي حد هنا وانا مخسره عليك المنظر زدت وانا نقول ليه زيد اسكت هو يقول لي وليت كنخاف ترعفيني دابا اللي قلتيها هي اللي كاينه بقاو الناس كيتصوروا وكل واحد واش كيدير يوسف كان جالس حدايا انا وفاطمه وكريم شويه عيطات ليه ساره ومشى وبقى كيتصور معاها مره يهزها مره هي تتعلق فيه وانا جالسه كنتقلا ما لقيت حتى كيف نقول فاطمه باش كنحس نضت وقلت ليها راه انا غادا نتمشى شويه بقيت غاديه في الجنب ديال الكورنيش وكنبكي نزل واحد الولد من الطوموبيل وبقى تابعني مال الزين كيبكي شنو عندك وانا تنقول غير اللي يدور نصمكو شويه كنسمع يوسف كيعيط موراي وانا ندور عند الولد وانا نقول ليه واش بغيتي تمشى معايا ويقول لي الولد اي هذا الدياماندا ديالي هو يحط يدو على كتفي ما عجبنيش الحال ملي بغيت نبين ليوسف انني ما مسوقاش ليه ما شعرتش بيد داك الولد حتى لواها ليه يوسف ودارها له في ظهره وبداو كيدابزو خفت بزاف وندمت وبقيت كنفك داك الولد من يوسف بالسيف باش طلقو الولد شدها بجرية وحدة لطونوبيلته وأنا بقيت غير كنهرب من يوسف اللي كانوا عينيه حمر وساعر خفت وما عرفتش ما ندير بقيت غادا كنزرب وي يوسف كيعيط ليا مريم وقفي انا بقيت زايده وكنترعد يوسف شدني من دراعي ودورني لعندو وهو مزير عليا وانا نقول ليه واطلق طلقه يوسف ضريتيني وبديت كنبكي يوسف شنو قال لك راسك وفين غاديه معاه وانا نجاوبو ماشي سوقك طلق مني
يوسف طلق مني ودوز يديه على شعرو بعصبية وجرني بجهد وعنقني، حتى بقيت كنحس بضلوعي غاديين يتهرسو. سكت من البكا وما فهمت والو، غير وانا نقول ليه غير طلقني ما عليتش فيه راسي ومشيت كنجري حدا الكار حتى لقاتني سارة. مريم مريم ما شفتيش خويا؟ وانا نقول ليها لا شكون خوك؟ وهي تضحك. يوسف. انا شدتني هي السيرية. يوسف خوك ديال بصح. سارة وتلاقيتي نتي وياه ما كتفهموش. شديتها بجرية وحدة عند فاطمة، جريتها من حدا كريم. فاطمة بسم الله عليك حبيبتي مالكي؟ انا سارة ويوسف راه خوت. فاطمة سارة يوسف. أنا يوسف والله حتى خو سارة هي اللي قالتها ليا. فاطمة الزهراء يوسف. يوسف راه موراك. درت لقيت يوسف سمع كلشي. يوسف اختي فاطمة واش مريم صاحبتك من ايامات الصغر؟ وهي تجاوب فاطمة اييه. هو يقول لها وما عمر قالك شي حد في عائلتها راه فايته طاحت على راسها ولا شي حاجه بحال هكا؟ فاطمة وهي كتموت بالضحك، هي تقول لي لا ما عمر قالها ليا شي حد. المهم انا مشيت وهنا خليتها امانه في رقبتك. يوسف دار لعندي ويقول لها امانه في عيني وقلبي، ويقول لي دابا مريم ماشي حشومه تسببتي لداك الولد في داك القتل على الصباح. وانا نقول ليه ودابا انا اللي حشومه عليه ولا انت؟ ويقول لها يوسف انا غير ما نبغيش شي حد يقيس ليا ممتلكاتي. عرفتي كنتفكر ممتلكاتك اللي بديتي كتجبدي فيها من الصاك داك النهار. نهار شفرك داك الشفار كنموت بالضحك. كتجيني بحال شي بنيته صغيره بعد شي مرات وربي اللي ارسلني ليك باش نقابلك والله يكون في عواني. المهم بقينا غاديين وكنضحكوا. داز نهار زوين ما عمرو يتنسى. ملي طلعنا للكار في الليل باش نرجعو بحالنا، وانا نقول ليوسف عاود لي على حياتك، انت كتعرف عليا كلشي وانا ما كنعرف عليك والو. هو يقول لي نعاود وانا نقول ليه كملها ما غاديش نتفاهم معاك اليوم حتى تكملها. بقى تيشوف في عيني ويقول لي نكمل القليب ديالي. هنا انا تفافيت وحضرت راسي. يوسف ويقول لا نرجع لموضوعنا. انا لالا يوسف كنخدم مع الوالد ديالي، عنده بزاف ديال الفيرمات في المغرب وكندير الكونترول مره وكنوقف على الشغل اللي في الفريكوات صافي. والوالد والوالده في فرنسا قليل فين كيدخلوا المغرب. غير أنا وسارة اللي بقينا هنا مع با سيدي. في عمري 28 سنة وما عنديش مع الناس بزاف، ما عنديش صحاب في المغرب، أغلبيتهم على برا كيجيو عندي وكنمشي عندهم. سارة دابا راه دايرة لي كلاس بريبا وهي راه بغات تبقى في المغرب، ولكن الوالد قال لها غير تسالي وتمشي لفرنسا. وانا وانا نقول له وانت غادي تبقى ولا غادي تمشي؟ هو يجاوبني غادي نبقى مع با سيدي عزيز عليا، ولكن الا بغيتي نمشي نمشي. وانا نقول ليه لا لا غير انا بغيتك تبقى مع جدك. هو يقول لها يوسف صافي نبقى مع جدي واخا. جدي كتر من 60 عام وهو تاجر في الملاح، واخا تقتليه ما يمشيش شي بلاصه اخرى. وانا نقول ليه يوسف علاش قلتي لي راه ما عندكش مع الناس؟ هو يقول لها حيت هنا الناس شويه معقدين. بقينا هكا حتى وصلنا. فاش بدينا كنزلو حسيت بحال كيقطعوا طرف مني، بغيت نبقى معاه. وقال لي يوسف مريم خلي فاطمه وكريم يمشيو وانا وساره نوصلوك. وانا نقول له لا غير خليني بحال بحال. وقال لي انت مالكي معكسه كريم صافي غير سيرو. بقيت واقفه معاه كنسينو ساره تسالي الهضره مع صحاباتها ومره كنخطف شي شوفه في عينيه. اللي اكثر حاجه كتحمقني زعرين وناعسين. يوسف واش فيك البرد؟ وانا نقول ليه لا بغيت نمشي ناخذ روشارج. ويبي وقفي مع ساره والبنات وانا نمشي نجيبها. وانا نقول ليه لا لا صافي انا باغا حتى حاجه اخرى غير خليني نمشي راسي. ويقول لها بكايه ومعكسه وتجمع فيك كلشي زيد نمشي معاك. وهنا انا كنضحك وانا نقول ليه يلا زيد. مشينا خديت شنو بغيت. جيت نخلص يوسف سبقني مع انا فيا نغني شويه. بقيت كنقلب على بسطامي ما لقيتوش.
وهي دابا اش كديري على 2 د ريال باغا ترديها ليا؟ يلاه ردي ليا فلوسي ديال الطبيب ملي درت لك الكابس وفلوس الطاكسي. وانا نقول ليه يوسف بسطامي ما كاينش في الصاك. هو يبدا يضحك كيموت بالضحك. كنت كنقول شي حاجه ناقصه في هاد الليله، ما يمكنش يتسالى هاد النهار بلا ما ديري ليا شي مفاجاه. بدات كتشدني البكيه ويقول لي دابا ما كاين لا فاطمه لا كريم، نخليك هنا ونمشي ما تلقاي حتى اللي يوصلك لداركم. مريم غير كنضحك معاك. غادي نعطيك 10 دراهم وشوفي شكون يكمل ليك فلوس الطاكسي. هو يشدني من يدي وانا نقول ليه صافي صافي طلق مني. هو يقول لي وتمشى يا الحمقى صافي. وانا نقول ليه ما تقول ساره والو عافاك باش ما تضحكش عليا. هو يقول لي صافي واخا. وصلوني وكان هذا من احسن ايام حياتي. بقينا هكا والايام كتمشي وتجي وشي مرات كيجي يوسف يتسناني قدام الخدمه وانا غير كان ما كنزيد نتعلق بيه وكنحس بيه حتى هو قريب ليا واخا ما كيهضرش معايا على الزواج. عطيني الثقه ومحترمني ومن نهار خدا لاجوندا ديالي ما رجعها ليا ولات ديالو وكيسجل فيها شي حاجة واقيلا ما نعرف شنو هي. آآ قال لي شي نهار أكيد غادي تقرايها. ملي كنجلس مع راسي كنحس بشي حاجة غامضة في يوسف ولكن راه ما عارفاش شنو هي. ومنين كنكون كنهضر معاه كنسى كلشي. دوزنا 4 شهور هكاك. يوسف مريم شنو كتمناي في هاد الدنيا؟ وانا نقول ليه كنتمنى نمشي الحج وندير حجاب حقيقي باش ربي يرضي عليا. وفي خاطري كنقول ونتزوج بيك وانت باش كتمنى. هو يقول لي كنتمنى شي حاجه اللي مستحيله. قلت ليه حتى حاجه ما مستحيله كلشي قريب عند الله. وقول لي شنو هي هاد الامنيه. ويجاوبني لا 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 الا قلت لك ما بقاتش امنيه. يلا بسلامه حتى الغدا ونجي عندك الخدمه قبل ما نسافر لاكادير. وانا نقول له واخا بسلامه. الغد مشيت الخدمة ساليت وخرجت باش نشوف يوسف. بقى كيهضر معايا وانا غير كنخمم ما عرفتش فاش ولكن كنحس اخر مرة غادي نشوفه. وانا نقول ليه يوسف بلا ما تمشي لاكادير عافاك. ويا يوسف الحمقى ديالي ما كرهتش ولكن خاصني نمشي للخدمة كيف نشوفها كيف غادا تما ونصيفط الوالد رابور. هنا انا بديت كنبكي. هو يقول لي يوسف مريم مالكي سيمانه دغيا راه غادي دوز وانا راه غادي نبقى معاك على الخط 24 ساعه. وهنا نقول ليه عافاك صافي من ويقول لي مريم صافي ما غاديش نمشي. وسكتي باينه الشيطان عمر لك راسك. ما كتبكيش حيت ما غاديش تشوفيني كتبكي حيت قال لك راسك غادي نمشي ونشوف شي بنت اخرى باينه. هنا انا غلبتني الضحكه. يقول لي شتي قلتها لك وليت حافظك. وانا نقول له لا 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 يوسف والله ما هكا غير ما عرفتش مالي. المهم سير ورد البال لراسك وكل شويه هضر معايا صافي. ويقول لي صافي لا لا جاتك وشوفي الخدمه للدار الدار الخدمه وان شاء الله في راسك وبوسيني باش نمشي. وانا نقول لي حمق صافي يلا سير بسلامه. يوسف ها انا غادي دابا تندم حيت ما بسينيش. ومشى كل واحد في طريقه. الغد فاش جيت الخدمه جا عندي اسامه خدام معايا. ويقول لي اسامه لا لا مريم. وانا نقول ليه ياك السيدي اش كتعاود؟ انا كنعاود غير الحسنات عاودي لي نتي اللي بان لي عندك الجديد. اش وصلك لولاد الملاح؟ انا وانا نقول ليه علاش اخويا مالنا ما نستاهلوش؟ هو يقول لي اسامه لا تستاهلي ما احسن. وانا نقول ليه هذاك هو ما احسن بالنسبه ليا. هو يقول لي كتهضري من نيتك ما لقيتي غير ولد اليهودي. وانا نقول ليه اش كتقول اخويا اسامه؟ هو يقول لي ما تقوليش ليا ما قالهاش لك ولد الحرام. انا هنا رجلي فلشلو عليا حسيت بحال لا الا لحتيني من 5 ايطاج. ويقول لي اسامه اختي مريم ما تقلقيش راسك. وانا نقول ليه شكرا اخويا. وانا نقول الاسماء اللي كانت هي الشاف ديالنا اختي غادي نخرج دابا ضروري. ويقول لي اسماء اجي صاحبتي ياك لاباس. خرجت كنجري وكنبكي بواحد الحرقه اكثر من اللي كيموت لك شي حد. فهاد اللحظه يوسف كيصوني كيعاود ولكن ما جاوبتوش. عيا ما يصيفط في الميساجات ما قدرتش تنقراهم.
وطفيت التليفون، شديت الطاكسي نيشان من الملاح ومشيت عند جد يوسف، لقيتو جالس غير شافني في ديك الحالة قفز من بلاصتو، هو يقول لي جد يوسف يعقوب: "مريم مالكِ يا بنتي كتبكي واش يوسف؟" وأنا نقول ليه: "عمي قُل لي الحقيقة واش نتوما ماشي مسلمين؟" هو يقول لي: "جلسي، جلسي يا بنتي ونهضروا." قلت ليه: "غير جاوبني عافاك." هو يقول لي: "إحنا بنتي من اليهود المغاربة." وأنا هنا كنشهق بالبكا، كنبغيو المسلمين، هُما خوتنا وكبرنا معاهم، حنا مغاربة بحالنا بحالكم، والدينا ما كانوش كيفرقوا بيناتنا، ويوسف بنتي إلا ما قالش لك غير حيت كيبغيك، وديما كان كيسولني كيف يدير يقولها لك وشنو الحل." وأنا نقول ليه: "الحل عمي هو ننسى أنني عرفتو، وأنت غادي تفهمني كتار منو، لا ديني ولا مجتمعي غادي يرحموني، بسلامة يا عمي." هنا يعقوب جدو بدا كيقول لي: "يا بنتي إلا كنتي كتبغيه ما تسمعيش الناس، يوسف راه مربي وكيبغيك." وأنا نقول ليه: "هادشي عمي غير ما كيزيد يعذبني، بسلامة." ومشيت ورجليا غاديين بيا ما عارفينش فين غاديين، كنفكر في الهضرة ديال يوسف وكنبكي، وصلت للدار وكلهم كيسولوني شنو المشكل، وكانت هضرة وحدة اللي تنقول هي ما ماليش. دوزت ليلة كحلة بقيت فايقة حتى ل6 الصباح، خرجت من الدار وبقيت كنتمشى بين ما وصل الوقت ديال الخدمة، وكلشي الوجوه كيبان ليا فيهم غير وجه واحد اللي هو وجه يوسف. كنتمنى غير نشوفه، كنحس بالقهرة، تمنيت كون ما كانتش هاد النهاية هكا، تمنيت لو كان شفتو مع بنت أخرى ونحط عليه اللوم ونقدر ديك الساعة ننساه، تمنيت يجي العيب منه ونكرهو وننساه، ما توقعتش نتفارقوا بهاد الطريقة بحب محرم. وصل الوقت الخدمة، دخلت وما بقات لا ضحكة ما بقاتش كتبغي تخرج ليا، 3 أيام دازت هكاك. النهار التالت كانت واحد الرعدة ديال الشتا خرج وهذا المحطة ديال الطوبيس باش نركب، كلشي الناس كيجريو ويتخباو من الشتا، وانا حاضرة راسي وغادية بشوية، حتى وقف قدامي يوسف بالسكوتر ديالو بواحد السرعة ديال البرق، نزل وشدني من دراعي وهو عينيه حمرين، ولكن هاد المرة ما خلانيش، ما عرفتش واش حيت خسرت الانسان اللي كيبغيني ولا حيت كانوا باينين عينيه حمر من البكا، ماشي حيت معصب، ما عرفتش. هو يقول لي: يوسف كان بامكانك تحلي تليفونك وتجاوبيني غير بكلمه وتقولي كلشي داكشي اللي في بالك وما تخلينيش غادي نحماق، عرفتي كلشي ياك مزيان. كيف كان بالك دابا يهودي خانز؟ ديما كنسمع هاد الهضره ماشي جديده عليا، غير قوليها. انا هنا الدموع كيهبطولي واقفه بحال شي جثه وفي زقنا بالشتا، كلمه وحده اللي قدرت انها تخرج ليا: علاش علاش خبعتي عليا؟ هنا يوسف كيبكي ويقول لي: حيت ما بغيتش تمشي وتخليني يا مريم، هذا هو السبب الوحيد اللي كيخليني نهرب من الناس هنا، كيشوفوا فيا بحال الكلب. واش كتشوفي فيا موسخ بحال كيف كيشوفوا فيا هما؟ جاوبينا يا مريم. ما كيهمنيش نكون لا يهودي لا نصراني لا مسلم، كنآمن بسيدي ربي وكنبغيك، هذا هو اللي هامني. مريم انا راه كنبغيك، قولي لي اي حاجه غير هضري. بقى ساكت وكيشوف فيا ومجروح وانا كتار. في الاخير طلق من يدي ودرت، مشيت كنجري، ركبت في الطوبيس وكنمسح في دموعي اللي ما بغاوش يحبسوا، وكيبان ليا هو بقى واقف داك الشا. غير وصلت للدار طلعت كنجري وتزاوجت فوق ناموسيتي وكملت على البكا وقلبي كيتقطع. هي هما لين الدار يعيطوا ليا نهبط ناكل ولكن والو. تفكرت تليفوني، حليت وصلوني بزاف ديال الميساجات اللي صيفط ليا في هاد 3 ايام، كاتب ليا: مريم ما تخنعينيش عليك، مريم ها انا كنجمع في حوايجي باش نرجع، جاوبيني. قال لي: بسيدي كلشي غير نوصل ونشرح لك كلشي، غير جاوبيني دابا. قطعوا لي هاد الميساجات قلبي، وليت كنحس براسي بحال شي حلقة فارغة وكيلعب فيا الرياح، احساس صعيب. زعمت وكتبت ليه ميساج وكتبت ليه: كنبغيك، كنبغيك اكثر من اللي كتصور وغادي نبقى نبغيك، ما نقدرش نغير ديني وعائلتي ما عمرهم يسمحوا ليا، انت اشرف انسان عرفت في حياتي، كنطلب من الله يصبرني وينسيني فيك. كنت حاسه انه ما غاديش يجاوبني وفعلا داكشي اللي وقع، حيت هو مجروح اكثر مني. بقيت هكاك حتى نعس، داز سيمانه وانا غاده جايه خدمه
وبالي معاه وتقطعت خبارو، وليت كنصلي وكنطلب الله يعاونني ويصبرني حتى لواحد النهار جات عندي سارة الخدمة وقالت لي يوسف مشى لفرنسا وما عمرو غادي يرجع. بقى فيا الحال حيت ما عمري غادي نشوفه، ولكن بينت ليها العكس وقلت ليها احسن ليا وليه. بديت كنقنع راسي باللي خاصني ننسى اني شفتو شي نهار. ما بقيتش كنديها في راسي وما بقيتش كنضحك مع البنات كيف من قبل. شهر وانا على هاد الحال، تحت عيني ولا كحل وظهري كيقتلني بالحريق. وبديك الجلسه ديال الخدمه نهار كامل وقلّت النعاس وبديت كنتقيا بزاف حتى طحت واحد النهار للأرض وتسالى جهدي ما بقيتش كنمشي للخدمة. هزوني مالين للدار وداوني للطبيب ومن بعد ما شبعوني تحاليل شدوني النعاس حيت لقاوني مريضة بقصور الكلوي وخاصني ندير عملية. ملي يلقاو ليا شي متبرع بقيت مليوحة هكا كنموت نهار على نهار ومالين الدار كيبكيو عليا. 15 يوم انا في الطبيب وكندعي الله ياخذني عنده وما يعذبنيش. عائلتي عائلتي بيا. كنت كنموت كل لحظة كنشوف الأم ديالي كتبكي والأب ديالي اللي عمري شفت دموعه شفتهم ملي مرضت زوروني ويمشيو وكنقول آخر مرة غادي نشوفهم حتى جا الفرج الله الحبيب وبشرنا الطبيب باللي لقاو متبرع ودار جميع الإجراءات العملية جاءت والعملية غادي تكون نهار الاثنين ونسبة النجاح كانت كبيرة. حمدت الله وشكرته ووالدي بغاو يطيروا بالفرحة. وصلت 2 وتسامحت مع العائلة شهدت ودخلت ما عرفتش شحال داز ديال الوقت وانا مبرنجة. فاش فقت كنلقى العائلة دايرين بيا وفرحانين. اول حاجة سولتهم عليها هي شكون اللي تبرع ليا. قالوا لي ما عرفناش وقيلا شي واحد مات بكسيدة. صافي بقيت ناعسة والطبيب بقيت ناعسة والطبيب مالين الدار كيمشيو ويجيو ويدك يا ماما صافي بنتي غير غنمشيو غير نمشيو ما قنطيناش. ويقول لي بابا لا غير خليها ترتاح كل مرة جاي مفيقة شي حد بركة خليها ترتاح. وانا نقول لي صافي غير سير وانا غادي نعس شوية. ويدك يا ماما صافي كبيتي الصباح راح نجيو صوني لينا الا بغيتي شي حاجة صافي بنتي. وانا نقول لها صافي بسلامة. شوية وداني نعاس مع ديك 12 ديال الليل بقيت كنحس بالبرد ضربتني الفيقة. بغيت نصوني على الفرملية وانا كنشوف الباب تحل. خفت وسكت كيبان ليا الظل ديال الراجل قد ما هو كيقرب وانا كنترعد وغمضت عيني. شويه بدا كيهضر قال لي يا حبيبتي مريم انا جيت عاوتاني. هاد الصوت كان ما غريبش عليا صوت ديال يوسف. حليت عيني وطرت عليه بالتعني قبل ما نشرع. هو تفزع ورجع للور وانا شدت العمى في الظلمه وبديت كنبكي. انا يوسف كيبيا مازال بكايه وانا نطلق منه وانا نقول ليه يوسف اش كدير هنايا كنتي في فرنسا. ويقول لي قصه طويله ملي خليتيني تسدوا البيبان في وجهي وهزيت حوايجي ومشيت وبقى با سيدي وساره كل نهار كيهضروا معايا وتيطلبوا مني نرجع ولكن ما قدرتش. حتى عيطت لي ساره انا والوليد قالت لينا باللي با سيدي في الطبيب. جيت في البلاصه الحمد لله اللي لحقت نشوفه وفي نفس النهار مات بحال الا كان كيسايني. قال لي قبل ما يموت بزاف ديال الحوايج اللي ما يطيحوش ليك على البال. طلب مني نسلم ونكمل حياتي معاك. وقال لي هادشي وقع ليه ملي كان شاب كان كيبغي تا هو شي بنت مسلمه والديهم فرقوهم وما لقاش اللي ينصحو ويقول له شنو يدير وتفارقوا وما بغانيش نعاود نفس الغلط ديالو. وانا نقول ليه يا ربي ترحم وتوسع عليه. يوسف ما بغيتك تسلم على ودي بغيتك تسلم وانت مقتنع بهاد الدين. ويقول لي انا مقتنع من نهار اللي قلت لي باللي امنيتك تمشي الحج وديري حجاب. وانا من تما كل مره كنبحث في الاسلام وكنشوف كيف داير هاد الدين اللي خلاك ما تتمني حتى حاجه من غير الرضا ديال الله. خلينا من هادشي نهضروا فيه من بعد. واش كتحسي براسك مزيانه دابا؟ قلت له الحمد لله مزيانه. وانت شنو كدير هنا في نص الليل؟ ويقول يا يوسف هذه 10 ايام وانا كنجي في هذا الوقت كنجلس حداك ونشوف فيك كنتي ناعسه ملي كنعيا كنمشي حتى بقيت في الطبيب وعطاني هذا البيت اللي حداك ولكن غدا غادي نخرج. وانا نقول ليه ما فهمت والو واش كتفل عليا باش عرفتيني انا هنا. ويقول لي الفيسبوك ديالك في حاله ديال كلشي كاتب ليك الله يشافيك. الأخبار وصلت للبيت الأبيض. ملي شفت داكشي عيطت لفاطمة وقلت ليها وقالت لي كل شيء.
كنا عاد دفعنا بوسيدي، سمحت في كلشي وجيت، حتى واحد ما عارفني فين مشيت، سيمانة وأنا نطفي تليفوني، وأنا نقول له علاش هادشي كلّو، ويقول لي حيت كنبغيك، هز التريكو ديالو ووراني ضهرو، تشوكيت من المنظر، يوسف كان هو المتبرع اللي تبرع ليا، الفرحة مخلطة مع البكية ومخلوعة عليه، كان إحساس ما كيتوصفش، وهنا قبضت ليه في وجهو وأنا نقول ليه: "يوسف علاش درتي هاكا، واش كيضرك دابا شي حاجة؟ واش كتحس براسك مزيان؟" هو يقول لي: "أحسن من الأول، كون طلبوا ليا قلبي كون عطيته ليك، ناضوا باسني من جبهتي." ويقول لي: "ارتاحي دابا حتى للصباح ونرجع لعندك." فقت في الصباح على صوت ديال بابا، هي تقول لي: "ماما ها أنت فيقتيها صافي." وأنا نقول لها: "لا ماما ماشي مشكل." بقينا كنهضروا شوية، دخلت الفرملية وخلات الباب محلول، ويوسف تبعها ودخل، حسب لي غير كاينة بوحدي، هو يتفاجأ وبغى يخرج. الفرملية تقول ليهم: "السي يوسف تفضّل." دارت عند بابا تقول لي: "هذا هو السيد اللي تبرع لمريم." ومنين الدار طاروا عليه وبقاو يدعيو معاه، ويوسف حشمان، وبقاو كيحلفوا عليه باش يجي عندنا للدار. هو عجبو الحال وسلم علينا وقال لهم: "غادي نخرج اليوم من الطبيب." ومشى. في العشية رجع عندي وقال لي غادي يرجع لفرنسا ضروري باش يهضر مع والديه ويدير عملية الختان. وأنا نشبعت عليه بالضحك وأنا نقول له: "يوسف ما خايفش زعما؟" وقيا ما تفكرينيش ولا غادي ندير بالناقص من نهار شفتك وانا ما متفائلش، ولكن ما توقعش نوصلو حتى نضحي باعضائي، نقولوا كلاوي كاينين جوج، قسمت معاك الصبر مريم، زعما ما دايرش الا ما تختنش واش ضروري. وانا نقول ليه: سير الحمق صافي. ويقول لي: صف واخا لا انا نقدر من هنا 15 يوم نرجع، تهلاي في راسك وكملي مع الطبيب بلي كونترول ديالك، ونسي عليا الخدمه ما عمرك تفكري فيها، ان شاء الله غادي نرجع ونلقى حبيبتي لابسه الحجاب. فرحت بزاف وحسيت بالله كيعوضني، وفهمت ان مع العسر يسرا، والله كيدير غير اللي فيها الخير. مشى حبيبي ورجع بخير، الاب ديالو ما وافقش ولكن الام ديالو ما كانش عندهم مشكل، وجات هي وساره وحضروا العرس ديالنا. درنا عرس اسلامي وما خلانيش نزول الفولار، وقال لي اللي كيبغي شي حاجه كيخصو يغطيها ويحافظ عليها من العينين ديال الناس. والدي يعرفوا القصه وفرحوا به من الاسلام. مشينا مورا العرس الحج ورجعنا، وانا واخا حجيت ما قدرت ندير عقلي، باقي كندير في الزباين، ويوسف كيصلح الجره وديما كنبكي عليه، يديني معاه فين ما مشى وكيدير ليا خاطري حيت عرفني حامله وطلع لي لوحه عليه. واليوم عطاني نقرا شنو كان كيكتب في المذكره ديالي، واول حاجه كاتبها هي قصي مع بوخنونه. غضبت ودرت كرسي وكنتعلق باش نجبد باليسي، وهو كيضحك عليا وتيقول لي: نزلي غادي تطيحي، غير نزلي انا نجبدها لك. وانا ننزل حيت فكرت ماما وبابا قالوا لي ما تغضبيش وتجي عندنا، حيت عارفيني انا اللي ديما كنت عدى على يوسف. دازت الايام ولات وليد سميناه يعقوب على سميت جدي يوسف الله يرحمه، اللي كان اول واحد شد على قصة حبنا انا ويوسف. نهار على نهار كيحب الإسلام وكينوضني نصلي وكيقول لي أحاديث ديال الرسول عليه الصلاة والسلام. وكانت هذه هي حكايتي النهاية. كنتمنى البنات أن هذه القصة تكون نالت إعجابكم، وإلى اللقاء في قصة جديدة إن شاء الله. تهلاو.